هذا التصوير من منطقة البلديات، شارع المصرف، وهذيك الكنيسة. حماة الوطن ذولا. شلون حاميني؟ طبعا حديقتنا تكسار صار الزرع كله مات. شوفوا ابو السايبه قتالي. بس ابو المطي ياباني بعلي. حيطير المطي بالراتب. طبعا احنا نشكر الحكومة على هاي البهدلة، وهواي ناس انقطعت ارزاقها من وراء هاي السالفة والمي والطين، واكو ناس غرقت بيوتها. واكو ناس على باب الله تريد تطلع للشغل. هذا طافي خطير.